انجح في حياتك. انك تستلهم من الخارج فكرة مشروع ناجح وتعمله في بلادك هي واحدة من طرق النجاح المعروفة، أما لازمك تعرف شنو اللي تستلهم بالضبط، ولازم يكون عندك علاقة بالشيء اللي يطلبوه التوانسة. هذا اللي عمله ضيفي اليوم، شايف أنه في الخارج وخاصة في الدول الأوروبية والأمريكية منتشرة ياسر فكرة ال vente sur catalogue، بيع منتوجات على الكتالوج ولا على المجلة، على المجلات، مجلات خاصة بالمنتوج هذاك، يعني من غير نقاط بيع، تاخذ المجلة ولا الكتالوج متاع الشركة وتعدي ال commande متاعك. فكرة مهبولة في بداياتها في 2012، وقت الناس الكل كانت تقول له فاش تعمل. اليوم كيف رقم معاملات الشركة ولا بالمليارات، الناس الكل تسأله كيفاش عملت. الصادق العريبي، مؤسس أرفيا، ضيفي اليوم في نجح في حياتك. صباح الفل سي الصادق، مرحبا بك. صباح النور، مرحبا، عايشك. نشكركم على الاستضافه. مرحبا. نرحب بالمستمعين الكل. مرحبا. ونشكركم زاد على في البيرو لقيت معناتها الوان صفرة هكا. ألوان très positif. Bien sûr. وجوههم منورة زاد. يعيشك يا c'est سيدي. très important. مرحبا بك. عايشك. وانت يظهر لي ال positive attitude هذيا تعني لك برشا. مريض بها. مريض بها، مريض بها. ونحب نعديها، نحب. Excellent، مريض Tout à fait. بالطاقة الايجابيه. Tout à fait. نحاولوا مالا اليوم نبعثوا برشا طاقة ايجابية Il le faut، حاجتنا بها. للتوانسه. Excellent. Effectivement. صادق العريبي، باش نتعرفوا عليك اكثر، انت عمرك 41 سنه، خريج école نتاع marketing. Tout à fait. قريت في تونس، في المغرب، هكا؟ Tout à fait، ال bac بعد. في تونس. اي، وقريت في المغرب maîtrise économie و master marketing force de vente. Très bien، تو من بعد ناخذ من عندك اكثر تفاصيل على parcours ك هذا. ما نحب نبدا الساعة ب ارفيا. ارفيا هذه الشركة نتاعك هذه اليوم، ارفيا هي شنو؟ ارفيا اليوم؟ اليوم ارفيا هي déjà c'est كما قلت سيادتك، c'est une entreprise de vente directe de produits cosmétiques, compléments alimentaires, maquillage et parfums. Donc voilà, on vend par la vente directe, par le catalogue. L'MLM هو مثلا عنده برشا تسميات، vente directe, MLM, marketing relationnel, etc. معناتها ال MLM وال vente directe يعمل على l'être humain. يعطي قيمة كبيرة لل être humain، اللي هو في بلاصة مثلا عندك industrie من شيره و des clients من شيره، في عوض ما نحطوا في الوسط ما بين l'industrie و les clients برشا des intermédiaires، entre autres la publicité، des distributeurs، des grossistes، des demi-grossistes، et cetera، نحطوا un corps واحد اللي هو l'être humain، اللي نقولوا انت tu vas distribuer et tu vas faire la publicité. D'accord، وهذه ارفيا اللي نحكيو عليها اليوم، في شنو تبيعوا سي الصادق؟ نبيعوا في quatre gammes: في cosmétique naturel، في compléments alimentaires، في parfum et maquillage. قلت انت قريت marketing، اما ما عندك حتى علاقة بالمنتوجات بين الظفرين اللي تبيعها، معناها ماكش انت خريج pharmacie ولا حاجة باش تبيع les cosmétiques، لا؟ لا، pas du tout. ولكن علاش اخترت؟ علاش نقول لك علاش، خاطر انا وقت اللي نقرا في ال marketing عملت recherche على ال vente directe وحدي. عملت une recherche على ال vente directe ولقيت فيها زوز حاجات جلبوني. الاولانية قلتها لك قبيلة، هي كل تحط l'être humain في قيمة كبيره. والثانية هي انه تعطي le rêve، هي اني تخلي العبد يغير حياته effectivement معناتها. وكل ما نقدموا توكا في ال crise mondiale وال vente directe قاعدة تقدم، على خاطرش العباد ما عادش عندهم حلول. اليوم مثلا كان تقول un jeune وذكي وعنده طموحات وعنده افكار وكل شيء، ايا باش تولي entre guillemets ناجح ولا بس عليك، شنو هما les possibilités؟ فما des possibilités، mais ال vente directe تعطي des possibilités كبار برشا باش واحد ينجح في حياته ويغير حياته، وهذا اللي يعجبني، على خاطر فما عباد يغيروا حياتهم مش بفلوس هكاو. اي طبعا. يغيروا حياتهم، مثلا فما عباد ما كانوش يجموا حتى يحكيوا مع une personne، ولاو توكا بال formation بالشيء ولاو يعملوا محاضرات قدام 200 و 300 واحد. انا شخصيا نتذكر اول réunion عملتها قدام ثلاثة في صفاقس، ثلاثة من الناس. Donc كلاك ال trac. تحب ولا تكره. ومن بعد اخر réunion في l'UTICA 1150 واحد. وفما معناتها فما évolution كيفي انا، كيما برشا عباد غيروا حياتهم. فما برشا عباد يغيروا حياتهم مش على الفلوس ومش على هذا، pour être reconnu. فما نساء اليوم مثلا le fait اني تطلع في podium pour être décorée مثلا، ولات manager ولا حاجة هيك، عندها غيرت لحياتها. فما حاجات يمسوك كل يوم، كي نقول لك كل يوم كل يوم، فما عباد تجيك مثلا امراة تبكي تقول لك انا توفى لي راجلي، في بالي حياتي وفات. صحيح ما رجعتليش حياتي ارفيا، ما رجعتليش حياة راجلي، mais راني قاعد نشوف في امل. بدلت لها راني قاعد نشوف انا je suis utile. قصة نجاح الصادق العريبي مؤسس أرفيا، ورغم اللي هو يعتبرها بداية النجاح وما زالت الطموحات كبيرة للصادق. أرفيا نحكيو عليها اليوم، هي catalogue de vente à distance، catalogue impressionnant. تو نوريكم البعض من تصاوروا اليوم. فيه قد فيه من منتوج اليوم؟ 100 et quelques، 100. 100 واش، 100 واش. بدينا اول كتالوج 12 produits، وربي يعلم كيفاش عملناها. d'ailleurs هذاك باش نحكيو. justement، وانا جايين بديتوا ب 12 produits، باش نشوفوا كيفاش عملت، كيفاش حصلت 30,000 دينار باش تنجم توصل تعمل 12 produits. اليوم فما اكثر من 100 منتوج، كلها منتوجات ارفيا، كلها. يعني تصوروا 100 منتوج، من الشامبوانات للشنو لل cosmétiques naturels. cosmétiques naturels، هذايا les roll-on ولا شنو نتاع les désodorants، معناها منتوجات متعدده. avec des arguments naturels. avec des arguments naturels. باهي، باش نجيو للتفاصيل، اما هات لي سي الصادق نرجعوا للبدايات. قريت marketing في المغرب. Tout à fait. كيفاش وصلت للمغرب الساعه؟ En fait، كي خديت الباك حبيت نخرج، ما لقيتش في بلايص اللي كنت حاببها. اللي لقيته مشيت. من الاول كانت هكاك، d'accord. وقريت économie في faculté étatique من الاول، قاضي عياض مراكش. c'était très formateur معناتها، فهمتني، في faculté نوع من المغامرة معناها. اي. هكاك معناها في المغرب. exactement، mais c'était très bien. معناتها عملت ال maîtrise نتاعي ومشيت لكازابلانكا، عملت un master marketing force de vente en double diplomation avec IHES بلجيكا. D'accord، وبعدك بديت نخدم غادي. خدمت في المغرب؟ خدمت في المغرب، بديت نخدم، وبعدك عيط لي مولا l'école اللي انا قريت فيها، j'étais انا major de 9 promotions في الماستر هذاك. عيط لي قال لي: اجا نقول لك، نقترح عليك انك تمشي لباماكو. انا وقتها قلت فين باماكو؟ قال لي في مالي. اي، باماكو شنو هذا؟ اي، pour gérer une université غادي. D'accord. Donc, قال لي امشي انت، tu vas être le directeur. C'était fou de sa part déjà de croire à une ressource humaine. Il a cru en moi. Et وذيك كي تخرجت؟ وذيك مستني تشوفوا حتى في parcours ي l'expérience اللي عملتها غادي والمغامره وال confiance اللي عطاها لي هو مأثره فيها حتى اليوم على طريقه معاملتي انا مع العباد اللي تخدم معايا، que ce soit في ارفيا معناتها ك personnel، ك salarié، والا les conseillers de vente نتاعي. روحت لتونس. عليه؟ انا روحت لتونس pour entreprendre. تي قلت وقيت باش نروح، يلزم نعمل. بديت نعمل فاميليا كل شيء وعرست، وقلت نروح لتونس نعمل une entreprise في تونس، وعملت une agence de publicité. logique انك ولد marketing باش تعمل agence. عملت agence de publicité، والحقيقة agence de publicité فيها انا و une autre personne معناتها بدينا وبدات تنجح. الحقيقة بدات تنجح، وصلنا في 2011 لاكثر من 10 من الناس، 11 واحد يخدموا معناتها. نخدموا في ال visuel، في 3D، et cetera et cetera. وبعدك ما نكذبش عليكم، من غير ما نطول، بعد الثورة صبرت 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 و on a fait faillite والحمد لله. والحمد لله. bah oui. فلسنا والحمد لله. فلسنا والحمد لله. بعد الثوره. tout à fait. donc face à cet échec، directement حطيت على الطاولة l'étude اللي عملتها، قلت توا مش نعملها، توا je le fais، d'accord. و j'ai cru à 100%، j'avais une confiance totale اني نجم نعملها. هاني باش نجيها توا. اذا 2013 l'étude اللي كنت حكيت لنا عليها قبيله، l'étude. عملتها déjà وانا vente directe. vente directe، عندي معلومات. voilà. باهي، اما اعطيني l'état d'esprit نتاع واحد صادق كان لاباس عليه، مدير في راهو يخلص مليح نتصور زاد في باماكو معناها. لا لا، نخلص مليح. نخلص مليح، يجي لتونس يعمل مشروع باهي، يمشي من الاول، بعد يفلس. donc quel état d'esprit تلقى روحك؟ نتاع واحد يقول فك عليا من هالعالم بعث المشاريع، خليني نمشي نلقى بلاصة كيما كنت تو مدير في ادارة في كذا، والا لا باش نعاود تعمل مشروع اخر رغم مشروعك الاول فلس هكا؟ tout à fait، tout à fait. كيما قلت لك، كيف عندي confiance اني je peux entreprendre، عندي confiance اني نجم ننجح، confiance totale. معناتها كي فما فرق ما بين confiance و confiance totale. كي تبدا عندك confiance totale، حتى كي يجيوك des à-côtés، مثلا يجيك واحد يقول لك فك عليك ولا مهبول انت، قدامك les géants هذوكم. شفت. انا توكا ولينا leader، donc non، تقدر انت يلزمك. انا فما واحد صاحبي يقول لي: الاخي ايش عندك في عينيك؟ حتى توكا في الوضع اللي موجود في تونس، والناس كل يقول لهم شوفوا ال positif، قلت له لا، عندي lentille انا اسمها positif. mais c'est important، راهو c'est important. وبالعكس كي تبدا انت ال négatif، انا كي تجيني مثلا واحد responsable يجي يقول لي: سامح صدق الرجالات هذه خايبه، هاي très bien، جاب لي حاجة خايبه، نقول له très bien، خاطر انت مش تبني على هذيك الخطا، تبني عليه، تفرح كي يجيك خطا. بعد مرات في les entretiens معناتها في les fonds d'investissement، يجي واحد باش يعطيه فلوس، يقولوا له انت فشلت، يقول لا، ما حسناش بيك. حاجتنا بالعباد اللي ما يعرفش، voilà، ما يعرفش معناتها كي تفشل وتعاود. Tout à fait. الفشل ثقافه، الفشل c'est important انك تفشل، mais l'important انك تتعلم من الفشل نتاعك باش تقدم. ضروري. Donc انا وقتها الفشل باش تنجح. انا كنت متاكد وقتها، mais par contre اللي عجبني خاطر في les affaires فما حاجة اخرى مهمة للنجاح، هي ال timing. الوقت. الوقت مهم برشا، اختيار الوقت. انا كان اخترت وقتي بعد، راني اليوم ماهيش ارفيا هي اول شركة بيع مباشر في العالم العربي وفي تونس وفي les pays en voie de développement كلهم، خاطر هي طريقة تسويق مجهولة. ولكن هي كبيرة، هي اليوم تخدم في أكثر من 100 مليون عبد في العالم، هي اليوم تعمل في رقم معاملات في العالم أكثر من 200 مليار دولار، معناتها هي حاجة كبيره. هي ولكن البلدان العربية واحد لا، ما عندهاش الشيء. ما فماش. لا، هي موجوده. الحقيقة موجودة في ال marché، mais يجيو des marques اخرين يبيعوا. وعلاش ما تكونش marque nationale؟ اوروبيه. Donc لا يزي احنا une marque nationale مش تعمل، لكن احنا عندنا des ambitions internationales، وبالعكس احنا اللي مش نمشيو لبرا. ممتاز، نكمل معاك سي الصادق العريبي مؤسس ارفيا. وصلنا اذا الى الفشل اللي كان لازم للنجاح. Bien sûr، علاش قلت لك الحمد لله. الحمد لله، الحمد لله فشلت في 2012. Tout à fait. فشنو صار سيدي؟ اللي صار هو انه معناتها كي حطيت على الطاولة المشروع هذاك، قلت كيفاش نجم ننجح؟ يلزم فلوس. تسلفت 30 مليون من عند un ami مش كافي بالكل، bien sûr ما يعملكش حتى produit، لكن انا قلت نمشي نغامر. مشيت سالت، وفما من القعدات les fournisseurs اللي يبيعوا l'emballage، les fournisseurs اللي يبيعوا les matières premières، les fabricants. كي قعدت معاهم بعت روحي في قاعدة بركه، يشلقوا يقول لك هذا مش ينجح. J'investis en total من غير ما يقول هي نصبروا عليك عام باش تنجح. شافوا فيها، c'est très important. كيما تقولش انت مشيت بنك. ما مشيتلوش بالفلوس. مشيت له بحتى شيء. مشيت له بقوة الاقناع. صحيت، exactement. وعندي une petite avance نجم نعطيها له bien sûr باش يعرفني لان مش n'importe qui. اكيد 30 مليون كانت لاني crédible شوي. D'accord، donc هذا مهم برشا انك تبيع تاعك. هذا تونسي ولا؟ لا، وما عندنا des Italiens من الاول تعرفت عليهم à travers un ingénieur تونسي. قعدنا مع بعضنا اللي عملنا الفكره، خاطر الفكرة الاسم ما كانش موجود. انا فكر ال recherche اللي عملتها لقيت، معناتها عملت حتى recherche على les ingrédients رغم اللي مش domaine ي، لقيت les deux ingrédients اللي معروفين في العالم وقتها، en tout cas ومازالوا اليوم، هو l'argan، زيت l'argan اللي موجود في المغرب. في المغرب، اي. 100% bio، وال aloe vera اللي هي الصباره زاد معروفة برشا. قلت علاش ما نعملوش combinaison مع بعضهم، الزوز مع بعضهم فرد produit، هما اقوى ما فما. وعملنا وقتها ارفيا، ار هي argan وفيا هي aloe vera. ومن وقتها عملنا زاد réunion قبيل نحكي لك على ال qualité، التو يتذكروا فيها les ingénieurs، وهي الثقافة نتاعنا. عملوا لنا essai نتاع كريم وقتها وعزيتها للدار، الناس ضربوا فيها، مش normal، روعه روعه. قلت لهم قداش حطيتوا فيها aloe vera؟ قالوا لي 6% اللي هو un très très bon taux. قلت لهم قداش تنجموا تحطوا اكثر حاجه؟ قعدوا باهتين. un homme d'affaires ما يخممش هكاك، normalement يقول لك اعطيني اقل حاجه. اقل حاجة وتسلك، d'accord. Donc قالوا لي 26%. لليوم les produits اللي عندنا فيهم aloe vera، فيهم 26% aloe vera لليوم، خاطر هي ثقافه، وهذاك عاونت خاطر بال bouche à oreille انت عندك produit de très haute qualité، ال bouche à oreille يخدم. هات نجيوه، اما قلت لي نقطة مهمة ونحب نقف عندها اذا لهنا، هذه حكاية تبيع روحك. برشا أنا من الشباب اللي يكلمونا حتى في ال répondeur باش يسالوا على 71 16 70 80، شي يقولوا الصادق؟ يقول لك انا عندي الفكره، عندي كذا، ما نجمش نلقى تمويل، نمشي لذا يقول لي لا، نمشي لاخر يقول لي لا، ما لقيتش كيفاش نقنعهم، ما لقيتش كيفاش نبيع روحي بين ظفرين، نبيع فكرتي. شو نجم تقول له؟ نجم نقول له كون spontané، راهي spontanéité هي اهم حاجه، مهمة على الاخر. معناتها انت اقتنع بالحق بفكرتك واقتنع بالحق انك مش تنجح، فست بالحق هي اهم اللي قبل. بالحق يحسوا بها الناس. فهمت شنو نقصد ولا؟ مثلا تصور انت وقت اللي كان رونالدو صغير وتكلم وتقول له مش تولي، يقول لك شنو ولي؟ انا اقوى واحد في العالم. Il était sincère، il le pensait، على ذاك ولاها. ولاها، اي صحيح. لكن انت تلقى واحد ما عندوش هذيك، ماهوش مش ينجح، الله غالب. فهمتني؟ هو باب النجاح مفتوح للي يحب. اول النجاح. حاجة تمن بروحك. بالحق، نزيدها بالحق. بالحق، تمن بروحك بالحق، مش يحسوها العباد ويحسوها autour de toi. العباد حتى ساعات يبدا واحد يتمسخر شوي، يقول لك اي هاني منت بروحي سيدي. ما لقيت شيء. ما لقيت شيء. ما وريتش. انت تحس انه فما enthousiasme، هذاك يتعدى. وتمشي وتكون spontané، عفوي. عفوي. واقنعت هذايا المنتج ولا ال fabricant. Tout à fait, اقنعته. Tout à fait. وعملت قداش من منتوج بديتوا به؟ بدينا ب un catalogue ب 12 produits، والحمد لله معناتها وخدمنا، وانا بنفس l'enthousiasme نواصل. كما قلت لك قبيله، من اول présentation كانوا فيها ثلاثة من الناس، الاخر présentation في l'UTICA كانوا فيها 1150 واحد. ديما بنفس l'enthousiasme وبنفس ال motivation، خاطر ce qui me motive انا كل يوم هو انه عندي un rêve partagé. Il n'y a pas de plus motivant qu'un rêve partagé، خاطر انا وين ما نمشي نلقى عباد qui ont le même rêve، voilà. هذا اللي خلى انه الشركة ترى نور. هل الشركة نتاعك وهل في parcours ك هذا الصادق ماكش باش تلقى مشاكل، ماكش باش تلقى عقبات، بخلاف معناتها ça y est نقزت حكاية 30 الف دينار اللي بديت بها هو الحكاية الاولى نتاع les fournisseurs، وبعد ça y est انطلقت، امورك واضحه، ما عرضتكش حتى مشاكل؟ اي مشروع ولا اي ما ينجمش يكون ما فيش عراقيل، impossible. في البلايص الكل تلقى عراقيل. C'est ta capacité اللي كيما قلت لك انت اللي عندك كيما الحاج ذكاء. الحاجة ال négative مرحبا بك، اللي يقول لك حاجة négative خذ منها ايش فيها positif، لكن négatif mais ما ياثرش فيك انت، خاطرك ال confiance اللي قلناها من الاول totale. انت عندك confiance totale. من رونالدو وقتها كي حكيناه، مش يجي واحد يقول لا ماك مش توصل، مش يوصل، ثقته كبيرة برشا ومرة لقى عراقيل. انت قد ما تلقى عراقيل، لقينا عراقيل، لقينا عباد يقول لك لا، كيفاش نمشي لهذه، هذه ماركة عالميه، ماركة تونسية ما نجمش نرجع. لقينا كل شيء. لقينا حتى العباد اللي جاوا قالوا لنا عايشك سي صادق، بالله كل made in Tunisia حطها لنا اصغر هذه. لا لا، ما نحطهاش. وانت محطوطة made in Tunisia. Bien sûr. منتوجات. Bien sûr، الا عندنا بعض المنتوجات اللي هم مصنوعين في المانيا و bientôt في ايطاليا مش يكونوا made in Europe، c'est tout à fait normal. احنا donc يعني عندك قديه من نسبه منتوجات؟ 80% مصنوعة في تونس اليوم ولا اكثر. والباقي عندنا بعض المنتوجات. بعض المنتوجات البرا. يبدا في تونس تحطها، ما عندك حتى مشكله. بالعكس، مش ما عندي حتى مشكله. احنا spontanément ولو هما بيدهم هذوكم اللي يقولوا، وقت اللي شافوا النجاح وكل شيء ولاو fierté، ولاو consommer tunisien، consommer tunisien، ولات العكس. كيفاش تعديت هالمرحلة هذه صادق العريبي؟ من justement انت في domaine اولا مش باش نطولوا فيه برشا، ولكن في domaine فيه برشا arnaque. اي موجود، صحيح. ولكن في domaine زاد فيه شركات عالمية عملاقة كبيرة ياسر. Tout à fait. في ال cosmétique فما حتى نوع هنا موجود في تونس عالمي، مش لازم حتى نسميه. وقلنا في البلاستيك فما نوع اللي يعرفوه الناس الكل، يبيعوا في les catalogues. كيفاش باش ت positionner روحك، معناها باش كتالوجك بو 12 صفحة هذا يلقى روحه ما بينات؟ كي نشوف كتالوجاتهم الدوخ، ساعات يلزمك ساعتين وانت تورق فيها معناها. صحيح، هي فاست اللي قلت عليه مهم برشا. انا نحس باليوم عندي مسؤولية كاني انا تونسي connaisseur expert على ال vente directe، من عملت recherche وكل شيء. بما اني عملت شركة هي اول شركة تونسية وعربية ونجحت، عندي مسؤوليه. Donc انا قدمت حتى مع l'UTICA وحتى مع باش نعملوا fédération de la vente directe، parce que لازمنا نعملوا fédération باش تحافظ على حقوق الشركات وحقوق les conseillers، حتى هما عندهم حقوق. وانت قلت ما يصيرش تحايل عليهم الناس. احنا حتى كي نعمل des réunions، اول حاجة نقول لهم احترام ال concurrent، اول principe في ال vente directe احترام ال concurrent. وثاني حاجة نقول لهم نحسنوا ال réputation. فما زوز حاجات نحب نحسن لها réputation تاع ال MLM، تاع ال vente directe، زوز. الاولانية ما يلزمش انت تكون عندك l'attitude نتاع ال chasseur، يجي ادخل ادخل، يجي اشري اشري. Non، معناتها هو في العالم هي noble، هي اجا غير حياتك بالحق. هو univers حلو برشا باش ما ندخلوش فيه برشا. هذه الاولانية اللي انا نحب نغيره في ارفيا و ailleurs، parce que نحب ال domaine الكل يتغير. Je veux aussi inspirer d'autres entreprises tunisiennes pour faire d'autres marques tunisiennes de vente directe où ça commence à se faire. وان شاء الله ينجحوا. Très bien. D'accord. الثانيه واش نسالك سؤال على فاست les arnaques، نسالك سؤال: est-ce que في التجارة العادية الكلاسيك فما des arnaqueurs؟ طبعا، في كل شيء فما. في ال e-commerce. فما المتحيلين. صح، في ال e-commerce اللي هو كيف كيف، حتى هنا حتى هنا. اما انا نجم ننصح التوانسه، فما زوج حاجات. الاولانية هو انه ما تتعاملوا كان مع société réellement installée في تونس، عايشكم. هذه الاولى، مش كافي يجي يجي متحايل مثل ما شلقوش به. ثاني حاجه، ان شاء الله كي نعملوا ال fédération باش نكونوا احنا العينين، واذا كان فما واحد باش نقولوا لكم انتم ك journalistes. نقولوا للناس هذا السراق. صحيح. وثاني حاجة rapidement هو انه يلزم ما فماش، ديما فما ربح، ما فماش خساره، خاطر انت كي تدخل ارفيا ديما رابح، خاطر انت حتى كي تعمل ال commande الاولى نتاعك يا تربح المنتوج. انت تربح المنتوج، حتى كان تبطل عمرك ما تخسر. Donc هذه ننصح العباد يشوفوا كان يلقاو حاجة ما تخسرش فيها، donc هي مريقل. انا على الاقل اللي. اللي يخلي انه اليوم مثلا نحكيو على ارفيا، الصادق العريبي، اللي احنا كي شفناها ساعة شفناها شركة موجودة على ارض الواقع، شفت كتالوجكم، شفت منتوجاتكم، شفت لي الشيء هذايا موجود، شفت لي الناس كي تكماندي توصلها ال commande نتاعها. Deux sièges, deux grands sièges. Deux sièges، صحيت، موجود، معناتها فما مؤشرات للي يحب يتبع مليح، مش هذه شركة boîte، معناتها اسمها boîte aux lettres، تلقاها في عمارة من العمارات وما هيش موجودة وما عندها حتى منتوج، منتوجها كذبه، معناها يبعث لك تليفون ولا يبعث لك حكاية وهو عمره ما يبعث لك حتى شيء، معناها وانا خدمت عليهم السراق هذوما ونعرفهم مليح. Tout à fait, tout à fait. هذا مش اللي موجود عندكم اليوم. هذه المسيرة اللي خلاتكم سريعا توليوا شركة كبيرة. اليوم يخدموا معاك بصفة مباشرة 41 شخص، وبصفة غير مباشرة اللي موجودين في ال réseau متاعكم الآلاف. تجربة ماذا بيا لو كان تعطيني شوية الزبدة متاعها صادق العريبي، واحنا في نهاية لقانا معاك، ماذا بيا لو كان تعطيني شنو عندك، كان نقول أنا بعض النصائح، خمسة نصائح، كان نقولوا خمسة نصائح للشبيبة، شنو تنجم تقول لهم؟ شنو تنجم تنصحهم للناس اللي وحلت، للناس اللي وقفت، للناس اللي مش عارفة شنو تعمل، ولا بالعكس زاد للناس اللي تحب تطور رواحها، تطور مشاريعها، تكبر في مشاريعها، تنجح في حياتها، شنو تقول لهم الصادق العريبي؟ اول حاجة يعطيو قيمة لل ressources humaines، يعطيو قيمة للعبد. راك كل ما تعطي قيمة للعبد يجم هو يهزك لبعيد، que ce soit يخدم عندك، que ce soit يخدم معاك، que ce soit partenaire، اي حاجه. راهو القوة اللي تنجم تاخذها من عبد اللي qui partage avec toi des valeurs. Une entreprise، marque، يلزمها تكون عندها des valeurs. لازم ما تعملش ماركة ما عندهاش des valeurs. مثلا ارفيا عندها des valeurs، اني تخدم على Valeurs، مبادئ. مبادئ. لازم تكون عندك sens. انا من المبدا نتاع ارفيا انه elle croit aux ressources humaines واني elle croit au rêve. هذا موجود في كل اكسيون تلقانا عاملينها، تلقى هذاك موجود، d'accord؟ Donc هذه الحاجة الاولانيه. ثاني حاجة هو ان مثلا في المبدا هذا 41 يخدموا في ارفيا، الكلهم دخلوا الارفيا وما عندهم حتى expérience، حتى في les postes de responsabilité. زوز بركة كانوا عندهم expérience ويخدموا في حاجة مش في ال expérience نتاعهم. ايش معناتها؟ معناتها نعطيك ثقه. فرصة. اخدم واغلط. مش بالضرورة يكون صاحب شهادة في كذا باش تخدموا. لا، فما حاجات معينه. Bien sûr. هو عنده شهادته من غير expérience، ايش؟ تعلم، اخطا، وتوكا ولاو ما تتصورش قداش يحسوا بالمسؤولية وقداش يعطيوك اكثر ب10 مرات. هذه حاجة مهمة برشا. ثاني حاجة ننصح العباد، بما اني c'est mon métier، ننصح العباد انهم زاد parmi les choses اللي تنجم تنجحهم في حياتهم انه يعملوا vente directe، انهم يدخلوا الارفيا مثلا. اليوم فما عباد تجم تكون عندها des salaires 4 5 6 7 10 ملايين، تجم، c'est possible. والباهيه في ال MLM وشطارته كيفاش باش يبيع. والباهي في ال MLM واللي هو السحر بالحق، طيارة على الاخر، اللي هو مش لازم تكون ما يطلب منك لا expérience، لا يطلب منك لا ديبلوم، لا يطلب منك. تنجم تكون une femme au foyer وتغير حياتك، تنجم تكون un grand diplômé، وكما فما في العالم، وغدوه في تونس بينات الايامات مش يصير des directeurs de banque و des directeurs يجموا يبدلوا حياتهم. في العالم فما des milliardaires بطلوا مشاو عملوا ال vente directe، خاطر فيها حاجة اخرى، فيها الراحه، فيها l'indépendance، فيها ال choix، فيها حاجات اخرى، فهمتني؟ وعندي زاد ننصح العباد انهم يعملوا expérience كيما انا عملت expérience. ما تعملش ما تعملش، ما تصدمش على ما مشروع. تصدمش على مشروع. لا، اعمل expérience، اغلط الغلطات مش في مشروعك. هذا نصيحة نعطيها للعباد. اصبروا، ادخلوا حتى الحاجة مش في domaine كم. اخدم، المهم. اخدم اخدم. هذه نصيحة اخرى très importante. كل حاجة مش تعملها، انا وقت اللي كنت مش نتاعي خويا هذه، ما قريتهاش. انا كي كنت étudiant كنت نمشي، فما société allemande وقتها في كازابلانكا، ناخذ des produits نمشي نبيعهم. OK، ممكن في البيوع كان زاد في الدم certain moment. يدور. فهمتني؟ وحاجه الاخرى اللي ننصحها هي l'entrepreneuriat. لازمنا في تونس l'entrepreneuriat، انك تصدم وانك تعمل، لكن كيش تعمل l'entrepreneuriat فما شروط. شفتك ال confiance اللي قلت لك هذيك مهمه، بلاش بها ماكش تعمل حتى شيء، لكن انت ماكش ماش تبيع confiance، ال confiance ما تتباعش. Donc يلزمك تكون عندك la compétence، وكي نقولوا compétence معناتها la maîtrise du métier اللي مش تعمل. انا في ال cas تاعي انا je maîtrise mon métier، نعرف شنو هما les clés du succès نتاع ال MLM. مش par hasard، non، مش par hasard. يجم واحد يجي وعنده كل شيء وعنده الفلوس كل وما ينجحش في ال MLM، ما عندوش les clés du succès. انا كانت عندي les clés du succès، اللي منهم هذه العلاقة وانك تعرف كيفاش تنفخ في عبد باش تخليه يخرج le maximum من الطاقة نتاعو. هذه من اقوى ما فما، وال sincérité اللي ما تتفبركش، d'accord؟ Donc ال compétence مهمة على الاخر. ثاني حاجة la passion. ثالث حاجه، la passion مهمة برشا. لازمك تكون passionné، لازمك تكون تحب اللي تعمل فيه. حاجة مهمة على الاخر، تتاثر برشا في نجاحك ولا عدم نجاحك. حكينا على رونالدو، الله غالب نحبوا رونالدو. رونالدو il était passionné. اي c'est vrai. Les passionnés، الناس توا تقول لليوم، تقول هو يجي الاولاني لليوفي ويروح الاخراني. cette passion est indispensable. واخر حاجة هي ال timing. ال timing مهم برشا. كما قلت لك قبيليك، ما ننساش انا نعرج، ماذا بني نبيع، يلزمني نبيع. خاطر انا j'ai créé un site de e-commerce اسمه warishop.com. C'est le bon timing. فما عباد قبل عملوا des sites de e-commerce وعملوه بكدا بيناتنا ونعرف شكون عملوه بكدا، ما عملوش في الوقت المناسب. خدموا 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 mais ما كانش حاضر، تو حاضر. قبل ما نختم معك، قلت لي قبيلة عندي ليك scoop. صحيح. Scoop سيدي. Scoop هي انه ارفيا باش تعمل un événement كبير برشا le 14 ديسمبر اسمه ارفيا Women Awards، اللي هو مش نجازيو فيها احسن النساء المتميزات في plusieurs domaines. فما un jury de 10 personnes. يختار des lauréats، معناتها يختار 10 من كل واحد. ونقول لكم انه marraine معناتها نتاع l'événement هي مدام وداد بوشماوي، prix Nobel de la paix 2015. نشكرها بما اني elle croit. مش من النساء اللي يخدموا معاكم، يعني اختاروا من 10 توانسه، 10 تونسيات متميزات. C'est un très grand événement. راهو ارفيا اليوم تعدي message اني une entreprise citoyenne. احنا في تونس الدولة ما عادش تنجم تعمل كل شيء، مش في تونس على فكره، حتى لبرا. انت موجوده Cartier Women Awards، موجودة باركليز في انجلترا. Non، l'entreprise عندها دور citoyen، وانت اليوم كي انت تجازي المتميزين و tu inspires les autres في دور la femme اليوم في تونس، في حاجات مش نعملوها في ال recherche scientifique، في الاداب، في ال sport، في السينما، et cetera et cetera، في ثمانيه. Donc مش نعملوا conférence de presse bien sûr، انا حبيته scoop كما قلت انت. سيدي ربي يفضلك. ربي يخليك. سي الصادق العريبي، هذه قصته، هذه قصة بداياته الناجحه، بما انه يقول انه ما زالت احلامه كبيرة ياسر. لا، ما زالت. ما وقفتش. لا، مش ما وقفتش. يزي عاد هاو. ما بداتش. مازالت ما بداتش. Bien sûr، فما العالمية لازم نخموا فيها. العالميه. Et cetera. انا من اكثر الحاجات اللي فرحتني في 2017 كنت في ال congrès mondial de la vente directe، les drapeaux نتاع العالم الكل. ومنهم تونس. ومنهم تونس، خاطر انا كنت موجود غاديكا، وال président de la fédération française de vente directe معناتها ولات عندها علاقة بيناتنا وقال لي نعاونوكم، وحتى كنت تخرجوا للسوق العالمي. لا، ونعاونوكم حتى باش نعملوا ال fédération هنا. Donc قلت لك انا محضر حاجة solide باش لل vente directe في تونس. بالتوفيق في بقية مشوارك. صادق العريبي، مؤسس ارفيا، شكرا لك على كل ما افدتنا به. ربي يخليك. انجح في حياتك.